نشوفوا دابا application آخر على théorème de Gauss, le champ créé par un plan infiniment chargé en surface avec sigma égale une constante positive. C'est bien. يمكن هذا غيكون هو الآخر application غنعملو على théorème de Gauss. Donc هذا هو le plan ديالكم chargé infiniment suivant x et suivant y. وقال لنا نحسبوا لو شون اون تو بوين دو ليسباس. اول حاجه خصنا نشوفوا لو سيستيم دو كوردوني اللي غيصلح لنا هنايا هو لو سيستيم دو كوردوني كارتيزيان x y z موني دو لا باز دو x y z. سي بيان. موراها غنشوفوا لانفاريونس والسيميتري باش نعرفوا اشنا هو الفيكتور كي بورت لو شون ولي فاريابل اللي كيتعلق بهم. سي بيان. عندنا infiniment suivant x et infiniment suivant y. Infiniment suivant x, ça veut dire que il a translation de le point m فاش غنحسب انا suivant x. Donc toute translation suivant x laisse le distribution de charge invariant. بمعنى le champ ne dépend pas de x, يعني ما كيتعلقش ب x. C'est bien. عاوتاني الا عملت translation suivant y راه ما غيتغير ليها والو. يعني toute translation suivant l'axe au y ديال le point m laisse la distribution de charge invariante. Donc le champ ne dépend pas de y, mais seulement de la variable z اللي عندي هنايا. C'est bien. موراها غنشوفوا les plans de symétrie. Les plans de symétrie اللي عندنا دابا البلان ديالكم اللي هو بالزرق بلان شارجي. لو بلان اللي كيقسم ليا هاد الورقه هذه الا كانت هذه هي هذا هو البلان شارجي. الورقه اللي غتقسموا بحال ما هكا عموديا يعني لو بلان او اكس اي او زد لو بلان فيرتيكال اللي كيقسموا ليا. سي بيان. او اكس او زد هذا بلان دو سيميتري. هذا البلان دو سيميتري الاول. بلان دو سيميتري الثاني هو اللي غيقسموا ليا هكذا هو لو بلان ام او يغريك او زد. هاد لي دو بلان دو سيميتري ها البلان ام او يغريك او زد. دونك لو شون راه كينتمي لانترسيكسيون ديال البلان الاول والبلان الثاني. الانترسيكسيون ديالهم كيتشاركوا في او زد. سي بيان. دونك الانترسيكسيون ديالهم هو ام او زد. دونك لو شون اي بورتي بار لو فيكتور او زد بلان فيرتي. دونك لو شون راه فيرتيكال و il ne dépend que de z. واحد لا غومارك الاخرى بالنسبه لو بلان عندنا لو بلان شارجي ها هو هذا. الا خديت واحد لو بوين ام الكوتي ديالها بلس زد ولو بوين سيميتريك ديالها الكوتي ديالها موان زد. يعني وحده في الفوق وحده في التحت. ها لو بلان شارجي ديالكم يعني وحده في لابارتي بوزيتيف وحده في لابارتي نيجاتيف. لو شون من هنايا كما درتو في لا لوا دو كولوم لو شون راه تيكيتي لا شارج يعني كيكون من لا سورس لو بوين فين غنحسبو. علاش؟ لان سيغما بوزيتيف يعني غيكون كيجي بحال ما هكذا. ولو شون هنايا عاوتاني من السورس لو بوين فاش غنحسبو حنايا غيجيني داير بحال ما هكذا. كنلاحظ بلي لو شون في لو بوين ام يعني في الكوتي بوزيتيف راه هو او ام سويفون او زد. او ان يعني في الكوتي نيجاتيف هو او ان سويفون او زد. ولكن العلاقه بين او ان و او ام هذا جاي لهنايا وهذا جاي لهنايا. دونك هذه غتكون موان او ام يعني او ان هي موان او ام. دونك غنقولوا بلي او في الكوتي بوزيتيف راه هو موان لو شون في الكوتي نيجاتيف في هاد لا ريجيون هادي وفي هاد لا ريجيون هادي. سي بيان. هاد لا ريجيون ديال زد بوزيتيف وهذه هي لا ريجيون ديال زد نيجاتيف. سي بيان. D'après les raisons de symétrie, نقولوا على لا سيرفاس دو غوس هي ناخذ واحد سيلندر كاين اللي ياخذ باراليبيبيد ولا سيلندر بحال لا ميم شوز. غناخذوا سيلندر لا باز ديالها هي اس وموراها غنحسبوا لو فلو دو شون فيرتيكال اللي هو سويفون او زد اترافير هاد لا سيرفاس هادي. كنلاحظوا بلي هاد لا السيلندر كما شفنا راه عندها دو باز. ها لا باز الاولى ها لا باز الثانيه ولا سيرفاس لاتيرال. كنلاحظ بلي لو فلو اترافير هاد السيلندر كامله هو لو فلو اترافير لا باز الاولى والثانيه ولا سيرفاس لاتيرال. اترافير لا سيرفاس لاتيرال قلنا لو شون سويفون او زد راه فيرتيكال. دي اس لاتيرال هي هادي جايه بحال ما هكذا هادو عموديين. دونك هادي سكالير هادي دو فيكتور اللي هما بيربونديكولير راه دونك غيجينا زيرو. دونك لو فلو اترافير لا سيرفاس لاتيرال زيرو. يبقى لي غير لا باز الاولى ولا باز الثانيه. اشنو قلنا على او في لا ريجيون الفوقانيه في هاد لا ريجيون هادي بوزيتيف او جاي بحال ما هكذا. في لا ريجيون نيجاتيف جاي بحال ما هكذا. دونك غتجيني هذه هي دي اس 1 وغتجيني هذه هي دي اس 2. سي بيان. دونك هذا سكالير هذا هو او اس او فوا لا سيرفاس اس وهذا سكالير هذا هو او فوا لا سيرفاس اس. سي بيان. داكشي باش غنجي لو فلو اترافير لا باز الاولى هو او فوا اس وهذا هو او فوا اس. ميم سيرفاس لحقاش عندي هنا نفس لا باز اللي هنايا.
Donc le flux هو 2 fois E fois S. بقى لنا نحسبوا لا somme ديال لي charges à l'intérieur de la surface de Gauss. عندنا distribution surfacique donc هو double intégrale على la surface de Gauss de sigma fois ds. C'est bien. ها le plan charge اللي عندكم اللي هو بكحل وها la surface de Gauss. La somme ديال لي charges à l'intérieur de la surface de Gauss اللي هي هذه اللي بالزرق هنايا. La somme ديال لي charges عندي هنا سيغما دونك la somme ديال لي charges intérieure عندي هنايا سيغما وهاد لا باز اللي هنايا شنو هي اس. دونك لي charges à l'intérieur de la surface de Gauss اللي هي هادشي اللي ممثل هنايا بالزرق اللي هي سيغما فوا هاد لا باز هادي اس. سي بيان نفس هاد اس اللي هنايا حيت السيلندر ماشي وكان. دونك لا somme ديال لي charges à l'intérieur هو دوبل انتيغرال سيغما دي اس سيغما كونستانت خرج على برا. هذه هي ديك لا سيرفاس الزرقاء اس سيغما فوا اس اللي كنا قلنا عليها هنايا. سي بيان. دونك نطبقوا التيوريم دو غوس. لو فلو دو شون الكتريك à travers la surface de Gauss هو la somme ديال الشارج à l'intérieur sur epsilon 0. لو فلو هو 2 في اس la somme ديال الشارج سيغما فوا اس sur epsilon 0 غتمشي اس مع اس غيجيني لو شون هو سيغما sur 2 epsilon 0. سي بيان. ولكن كنا قلنا في لو كوتي بوزيتيف راه هي بلس سيغما sur 2 epsilon 0 suivant EZ. في الكوتي نيجاتيف راه هي موان سيغما sur 2 epsilon 0 فوا EZ. وكنلاحظوا من بعد ما عملنا الكالكول ديالنا لو شون نو ديبون با دو زد يعني راه كونستونت هادي كونستونت هادي كونستونت هادي كونستونت. دونك الا جينا نديرو التراساج ديال لو شون ها لو شون ها الفاريابل زد راه في الكوتي بوزيتيف راه هي سيغما sur 2 epsilon 0 في الكوتي نيجاتيف هي موان سيغما sur 2 epsilon 0 هادي موان سيغما sur 2 epsilon 0 هادي سيغما sur 2 epsilon 0. فهاد لو بوين هادي الا جمعنا هادي مع هادي سيغما sur 2 epsilon 0 موان سيغما sur 2 epsilon 0 غتجينا هاد لا فالور هادي كلها هاد الديسكونتينيتي اللي عندي هنايا الديسكونتينيتي كلها هادي اترافيغ هاد لا سيرفاس اللي هنا في لو بوين او زعما اللي هي سيغما sur epsilon 0. دونك هاد لا كومبوزونت نورمال ديال لو شون الكتريك سوبي واحد لا ديسكونتينيتي ديال لو شون لا كومبوزونت نورمال كتساوي سيغما على ابسيلون 0. قلت لكم مازال غنديمونطريو عليها ملي غنعملوا الكونتينيتي والديسكونتينيتي ديال لي كومبوزونت نورمال وطونجونسيال. ما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. المهم وليت كنحط هاد الفيديوهات هنايا في فيسبوك ما كنحطهمش في يوتيوب على حسب كاين اللي ما عندوش سميتو ما عندوش كونيكسيون باش يمشي ليوتيوب وكيبقى يدير سميتو يتبع غير فيسبوك.